بعض الناس صاروا ضده وراحوا بايعوا غير شخص يستلم الحكم من بعد النبي. لأن خايف قبل لو ناقش يزعلون، كنت بالدين كلش نادر اتدخل، بس وداعتك من يوصل الموضوع يمك يا علي خل يزعل اللي يزعل. والنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم شي يقول؟ يقول: علي مع الحق والحق مع علي. امشي وراء امير المؤمنين انت ومغمض. فللاسف الاكثريه تركوا النبي وما رادوا الامام علي عليه السلام. بعد ما استشهد الرسول بفتره قليله استشهدت فاطمه الزهراء ام الامام الحسن عليه السلام. يعني مصيبتين شافوهن الامام الحسن والحسين، وهم اعمارهم تقريبا ما تتعدى ال10 سنوات. طبعا اجوا عصابة من المنافقين هجموا على بيت الامام علي عليه السلام.